بسم الله الرحمن الرحيم. لا خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. بسم الله الرحمن الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا أفغير الله تأمروني أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. إن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
بسم الله الرحمن الرحيم الله خالق كل شيء الله خالق كل شيء وهو على كل شيء الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض قل أفغير الله تأمرني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بسم الله الرحمن الرحيم الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل ایک
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين بل لله فاعبد وكن من الشاكرين بل لله فاعبد وكن من الشاكرين بل لله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون سبحانه وتعالى عما يشركون بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك
خلق فسوى والذي قدر فهدى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي قدر فهدى والذي قدر والذي أخرج المرعى أخرج المرعى فجعله Shit.